الجزائري اليوم يقول 5 سنين، 5 سنين بركات، 5 سنين من الإخفاقات بركات، لأننا تجاوزنا الخطوط الحمراء مثل ما كان يسمى جمال بلماضي الخط الأحمر. هذا هو، هذه كرة القدم. لا، هذه ماهيش كرة القدم. كرة القدم تتلعب، عندها قواعد وعندها قوانين وعندها احترامات وعندها le meilleur joue. هذه كرة القدم. كرة القدم اللي كيما شفناها كاع يتيك ماهيش كرة القدم. ولكن نتكلموا كيما راك تقول انت تكنيك، دوكا ندخلوا من اليوم والقدام ندخلوا للصح، لخاطرش كنا نقولوا حوايج بالعقل وكذا باش ما يقولوش الناس راكو تخلطوا المنتخب. تخلطوا كما يقولوا فهمني. اليوم شفنا الفريق من شحال هو هكذا الفريق صح. يلعب بدون تكتيك، بدون يلعب روح. بدون روح، يلعب ما كاش شغل همجي. هذه معروفة في الجزائر، والاخر اللي قالها l'entraîneur فيلود قالها، وماشي غير واحد لا زوج. ولكن انا اليوم راني صح راني منرفي شويه، راني منرفي شوية لان او يخرج الشتاء عنده 5 سنوات هو يخرج، mais ماشي من اليوم، مازال خير لقدام ان شاء الله. انا فهموني، هم deux footballeurs هنا و deux journalistes، انا فهموني حاجه، انا ما نعرفش football، ما نعرفش، بصح قاعد نتبع نشوف، قلت واقيلا نتعلم. ادمو الناس كان هو le plus dangereux première mi-temps، هو le meilleur اللي كان في l'attaque، يكري le jeu، يدير danger. كيف deuxième mi-temps يروح يلعب في الوسط باش يدخل بحال؟ انا هذا اللي ما فهمتش، ومن بعد يخرج. انا هنا فهموني كيفاش تخمام تاع هذا ال football هذا، فهموني فيه. انا هنا نحب تحبس الكرة القدم، كرة القدم هنا تحبس كي ادموا الناس le plus dangereux يخرج ويدخل قبل للوسط باش يروح يدير في الوسط وين كاين الغاشي l'encombrement وكذا. وكان dangereux à droite. كان او dangereux هنا، لا، هذيك بلاصة réservée. كيف هذا يخرج؟ كيفاه؟ انا هنا دوكا تفهموا ال football باش ما يقولوش اليوم هم جاو يفونجيو. ما جيناش نفونجيو والو، نهضروا حقائق حنايا. انا والله العظيم، والله العظيم ما نتكلم على هاد staff مليح ماشي مليح، ما نتكلمش عليه، نتكلم على المسؤول اللي garda staff 2021 quand on a été éliminé Coupe d'Afrique et Coupe du Monde. انا كنت نقول لازم la démission تتنحط.